بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bon، انا حطينا la couronne في بلاصتها، حطينا pignon تاع première هكذا، درنا له la bague. انا وجدنا pignon تاع ال deuxième تاعو. Bon، واش نديرو دوك؟ على بالكم هادو les ressorts ب les galets هادو يجوا هنايا. قلت لكم باللي كانت خاصته وحده هكذا، كانت خاصته وحده، كانوا دايرين له زوج في الباطه هذه. هاني جبت له وحده الثالثة و galet هكذا. خاوتي تابعونا هنايا، هنا يجي ال galet، راكم تشوفوا هاو ال galet وين يخدم، هذه بلاصتو. OK خاوتي، هنا يركب هذا، عنده ال sens تاعو يركب فيه هكذا. واش نديرو؟ كل ressort نطبعوا له galet لداخل، كل ressort نطبعوا له galet. واشني ما نطلقوش خاطر الا طلقناه يطير يخرج. هانا ركبنا واحد، نبقاو شادينو بصباعتينا هكذا، نزيدو الزاوج فيها ثلاثة، هي كانوا مركبين له زوج برك. Alors ال baladeur هو يشد بثلاثة، كانوا مركبينهم بزوج، يسمى يتفيبلا بالتورنفيس كيما وريتكم شحال من خطرة من قبل. خاطر هادو شوية سنتين على ذيك اللي راني نحقق معاهم. Bon، ها راكبين في ثلاثة. دوك واش دير هنا باش ما يهربولكش؟ تحكم la bague تاع ال synchro، طبعها في بلاصتها، ها طبعها خلاص. دوك واش دير؟ ها انا طلعنا ال baladeur، ها شفتوه؟ حطوا ال pignon تاعنا ثاني تاع ال deuxième في بلاصتو، ها هكذا، ها ال deuxième، ها في ال palmer. D'accord خاوتي، انا هذا واش حبيت نوريكم. Bon، قلنا la bague تاع ال troisième نديرو لها اللصقه، الزيت، قلت لكم اللصقه، نديرو لها الزيت، نكريسيوها شوية باش ما تدورش راسها برك. هذا ما كان، parce que هي البطاي راحت. Voilà النجمة اللي كانت مكسرت له وحده، هاني دبرت له وحده اخرى نجمه، راكم تشوفوا فيها. تحط النجمة تاعك، حاجة facile. D'accord خوتي، ال baladeur قلب الحبة الله يبارك. ها هو، شوفوا الاسنان تاعو كيفاش مشمع، شوفوه الداخل كيفاش داير. تحطو في بلاصتو، ماني دورت البواطه باش نمونطيو هاد البيات الصغار هذويا هكذا، نمونطيوهم ونديرو هذه تاع ال verrouillage ونغرقو les fourchettes ونحطو الدوزان. صبروا علينا برك نركب هذويا انا درنا la fourchette تاع première deuxième وتاع دوك نديرو تاع marche arrière. Voilà هكذا نديرو لها ال boulon تاعها. هادو البولونات عندكم عندكم تنساوهم ما تزيروهمش برك، خاطش الباطا تاع الكات اللي حليتها صدت فيها تاع ال troisième هذايا طاير هوندا quatre-quatre. Bon ال marche arrière راكم تعرفوه وين يجي منا. كيما ولفتكم ندير له شوية لصقه هنايا باش ما يضيعش، malgré فيه joint torique. ديما ن renforcer ه، نمسحو، ندير له شوية لصقه خاطر راه مزيد. نديرو له شوية لصقه. كيما وصيتكم عنده واحد ال pièce هذه تشدو منها هكذا، ويجي فيها في boulon de 10، boulon de 10 كيما هذا. ما كان c'est simple. Bon، بدلنا له les joints toriques تاع les sélecteurs باش نعاونوا له الزيت باش ما تسيلش. هذا ما كان parce que les joints toriques هذو يموتوا داخل هكذا خوتي. إيه دوك البواطه قديمة وراك تعرف، راكم تعرفوا واش معناتها les cloches كاع فيهم. بصح هاو نقص له ال jeu ماشي كيما كان. Même هذا تاع ال sélecteur هذا بدلته له، راني درت له joint torique واحد اخر اللي يجي هنا في la cloche. هذا ال sélecteur فوقاني. نستناو قبل ما ننسى نزير له ال boulon. Bon، نديرو plaque تاع ال cardan، نديرو لها اللصقه هنايا ونحطوها في بلاصتها هكذا. فيها 4 بولونات، هذه هي هامليك البولونات تاعها يجو كاع كيف كيف، 4 بولونات يشدوها. ندير لها اللصقه نزيرها. هادو الصوالح راكم تعرفوهم بلا ما نهضروا عليهم هكا. Bon، بعد ما ركبنا ال plaque هكذا خاوتي، درك ندير ال cache تاع هنايا، نخدم له joint تاعو، ندير ال cache ن placer ال sélecteur ونوريكم غير ال cinquième la méthode كيفاش نحطوه برك هكذا خاوتي. هيا ما تنساوش دعمونا بال partage تاعكم، الله يعطيكم ما تمناو. صحيت خاوتي.